السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نصوب معكم جوج الوصفات ديال الغسول الدار. كما كتشوفوا انا هزيت من واحد الوصفه، رطبته غير بشويه الماء عادي، ها هو كيتفزك. هانتوما كي كتشوفوا اللون ديالو كيطلق ورطب، راه كنحكو بصبعاني بحال فيه الصابون بالرطوبه. راه كيجيو هاد الوصفات ديال الغسول رائعين بالسقوه. باش غادي نحضروا دابا ان شاء الله؟ غادي تدوزوا معايا الطريقات ديال التحضير ديال هاد الغسول. تابعوني وما تنسونيش بلي لايك، واللي عاد اكتشف قناه شيوات السباعي يدير اشتراك وفعل الجرس باش يوصلوا الجديد، باقي الجديد ان شاء الله. دابا اللي باش غادي نبداو بالغسول كما شفتوا ها هو. يلا دابا كنشريوه من الحانوت وكنجيبوه من عند العطار. كنختاروا الغسول اللي كيكون في نوع جيد، حيت راه كاين فيه الماركات، كاين الغسول الحرش، كاين الرطب، كاين هذا راه ماشي كحل بزاف كما كتشوفوا، جاي بحال قهوي وكيكون رطب. كنبقاو نستيو الحجرات اللي رطبين. ها نتوما كما كتشوفوا فهادي راه فيها كاع البريون ديال الرطوبه اللي رطب. هو كيكون كثير في الخناشي ولا في القفف، كيكون يتبع وكنبقاو نستيو نهزو الحجرات اللي هما مزيانين. نتوما كما كتشوفوا دابا راه كاينه اللي كيكون في قلبها شويه ديال الحجر من الداخل ما كنشوفوش، واخا كنستيو التنعيه ولا. دابا ها هو غادي نديروه في الشمس، خصو ينشف مزيان حتى كيولي حجر رقيق، ما كيبقاش هكا غليظ ملي كيبس في الشمس. علاش كنصوبوه في الصيف؟ هو في وقت نيت الصيف على حساب الشمس. في هذا الحال السخون كيكون الشمس كثيره تيصلح لينا الغسول نصوبوه. دابا غادي نخليه واحد يومين ولا 3 ايام على حساب الشمس. ها هو الغسول ديالنا دابا ملي نشف من الماء كما شفتوا راه كان بحال سارج شويه، كيكون داير. ها هو دابا كيتفرتت بسهوله، ولا في يديا غير طريفات صغار. هو كنوريه لكم كيفاش كيولي، حيت الا ما دارش هكايا في الشمس ملي كنفزقوه ما كيتفزقش، خصو تينشف مزيان. دابا ان شاء الله دابا غادي نرطبوه الماء. ها هو كما كتشوفوا انا جبت هاد البانيو. دابا هنا عندي انا 4 كيلو نتاع الغسول. انا غادي نديرو هنايا باش تخوي عليه الماء ترطب. هاد المرحله الاولى راه هي اللي معتمد عليها في الغسول. الا ما درناش ليه هكايا نشرناه في الشمس حتى يبس ونرطبوه هكا بالماء، عاد عاوتاني نطلقوه مزيان يتدلك باش نهيئوه للسقوه. دابا هكا هذه هي المرحله اللي معتمد عليها، ماشي غنجيبوه نسقيوه، لا خصنا نديرو ليه هكا. دابا هنا غادي نحرك فيه هاد الماء شويه يهبط فيه بحيث نشف مزيان. ها هو غير رميت عليه الماء كله تحل. دابا خصو شويه ديال اليد، نخدمو شويه بيدي. حنا كنديرو هكا الغسول تنديرو شي حاجه لشعرنا ولا البشره ولا شي حاجه اللي مزيانه بهاد السقوه اللي كنسقيو هكا ها هو دابا تفزق مزيان. دابا خصنا ندلكو. ها هو تحل كامل دابا ولا كله محلول. كاين دابا خصني نخدمو مزيان ندلكوه باش كيولي رطب وتيكون مزيان. الغسول الا تدلك تيكون زوين. ملي كنبداو نديروه ملي كيوجد الا فزقناه كيولي مفزق على مزيناتو، كيكون رطب. حتى الشعر ملي نخلخلوه في الشعر ونمشطوه بالمشطه كيولي الشعر غادي مستف، كيحيد كلشي من الشعر، من القشره، من كلشي كيصاوب الشعر وكتزيان الزغبه به. الغسول زوين، الناس القدام كانوا غير به. دابا ولينا كنرجعوا لداك الشيء القديم التقليدي الطبيعي زوين. دابا غادي نبقى ندلكو مزيان. دابا غادي نديرو في الغربال. هاد الغربال ديال السلك هانتوما كما كتشوفوا عيونو ماشي ضيق بزاف ماشي واسع. غادي نبدا نهز بهاد الغراف ونخوي في الغربال.
هاد الغسول راه كنصاوبو شي حاجه اللي زوينه وكينفعنا. كيبقى عندك مده طويله، يدوز العام، يدوز كتر كاع الا صوبنا فيه شويه كتير على حسب كيفاش كنستعملوه. دابا كنحكو في الغربال باش كيبقاو دوك الشوائب ودوك الحجرات وداكشي كاع اللي فيه كاين كيبقى في هذا الغربال. داكشي باش قلت لكم هذه المرحله ضروريه نديروها للغسول عاد نسقيوه. دابا خص هذه دابا الاولى عادي تسقى. وهاد الغراف وهاد البانيو كما شفتوا راه كلشي كنديروه في الشمس، ما كيبقى فيه لا غسول لا والو، كيبس وكنقشروه. واخا كنخدموا فيه الماعن ولكن كنحطوهم في الشمس كيتحيد كلشي، الا هاد الغربال اللي كنغسل صافي ما هذاك تيبقى فيه غير الحجر وداكشي اللي كيبقى يقبط صافي ما صالحش نعاودو غادي نبقى مستمره حتى نسالي هاد الكميه اللي عندي. ها هو داكشي اللي كيبقى في الغربال، داك الحجر وداكشي كاع اللي تيبقى تيلصق في الغربال. ضروري هاد المرحله الاولى ملي كنيبسو الغسول التيبيسه الاولى خصنا نرطبوه وندلكوه وندوزوه في الغربال. داكشي اللي كيبقى ما تيجيناش الغسول الحرش، كيجي رطب. ملي دابا غادي نطلقو في هاد الصواني ديال الحلوى نخدموهم للغسول ومن بعد كنغسلوهم. غادي نطلقو مزيان كنقادوه باش كيبس مقاد، ما تبقاش جهه غليظه وجهه رقيقه. ملي كنقادوه كيبس في خطره. وشجعوني بلي لايك وبارطاجيو مع العائله والاصدقاء. شجعوني شويه، الله يجازيكم بخير. كنشكر اللي كيتابعوني في قناه شهوة السباعي، كنشكرهم بزاف على التعليقات ديالهم الزوينه، على المتابعه. دابا كما شفتوا انا كنقاد فيه بيدي باش تيجينا في الشمس مقاد. او دابا هذاك الشيء اللي بقى في الغربال انا تنوريه لكم ونعاود باش هاد المرحله الاولى ديال الغسول التفزيكه الاولى تكون هذه اللي معتمد عليها باش الا ضيعنا السقوه وهذا تكون شي حاجه اللي زوينه. ها هو درتو في الصواني، دابا غادي نديروه في الشمس باش ينشف مزيان. دابا هاد المرحله دغيا كينشف حيت رقيق. ها هو نشف الغسول كما كتشوفوا فيه دابا راه ناشف. دابا هذه المرحله ديال السقوه. دوك الصواني كاملين خويتهم في هذه. هما البانيوات فاش كنت رطبتو في الاول كما قلت لكم راه تيبسوا حتى هما في الشمس ما كتبقى فيهم حتى حاجه. دابا غادي نقسمو، ندير القياس اللي غادي نصاوب ديال البشره والاخر ديال الشعر. هاد جوج الوصفات اللي غادي نحضر معكم، اللي غادي نصوب معكم، راه تيجيو رائعين. صدقوني راه الا درناهم كنديروا الطبيعي 100%. هذا دابا ديال البشره. عندي هنايا الريحان، الورد راه مفيد حتى هو البشره. البابونج، هاد البابونج راه يبستو على يدي، كنشريه في وقتو خضر وكنيبسو. عندي الخزامه، هذا اجرود كيقولوا ليه اجرود ولا الشنان، حتى هذا زوين. هذا العكر الفاسي، العكر قشور. هذا الزعفران الحر. دابا هادشي كله البشره. هذا عسل حر. هادشي كله البشره مفيد. كما قلت لكم صدقوني هاد الوصفات راهم رائعين، راه انا مجرباهم ومعاوده. دابا هذا هو اللي غادي ندير البشره، هو درتو في هذا البانيو. دابا غادي نرد هاد السقوه طيب. ها هو الشنان، ها هو جرود، الخزامه، الريحان، البابونج، الورد. هادشي راه كميه كثيره اللي دايره فيه باش كتجي الريحه ديالو زوينه وكيجي قاطع. دابا هاد السقوه كلها غادي نردها طيب. غادي نرمي عليها الماء كما كتشوفوا انا كنخوي عليها الماء، نخوي عليها الماء بزاف حتى تتغطى، حيت الغسول كيشرب. نديروا ليه الماء الكافي. هاد القشره نتاع الليمون حتى هي راها مفيده، فيتامين سي، حتى هي غادي طيب مع هاد السقوه. دابا غادي نردها طيب واحد 30 دقيقه.
باش تطلق مزيان. باغي تابعوني واخا الفيديو شويه طويل حيت جوج ديال الوصفات كنعطيهم لكم بطريقه مشروحه، ما بغيتش نبقى غير نخوي في هذا وما نهضرش. هذا البابونج حيت هاد السقوه الشعر عاود بوحدها، هذه تاره ها هي كدير ريحه زوينه. الريحان تا هو زوين، الخزامه، السنبل، الورد. غير هاد السقوه باش مفروقه على ديال البشره فيها القرنفل. حنا القرنفل ما خصناش نديروه للبشره، فيها كتير، راه غير مخلط مع داك الخزامه وداك الشيء ما باينش مزيان. والسنبل ما غاديش نديرو، هذيك ديال البشره عاود. وهاد تاره حتى هي ما خصنيش نديرها في هذيك ديال البشره. درت فيها الغسول د البشره، درت فيه السقوه اللي تصلح ليه كما كنقولوا كتسقل البشره. هادو هنا عاود تيعالجوا الفروه ديال الشعر. هذا اللي غادي نزيد داك الورد اللي كنقطر، كيبقى داك الورد في الكسكاس كنيبسوه في الشمس، حتى هو راه فيه الريحه وكيعطيه واحد اللون كحل للغسول، كيجي زوين به، حتى هو مفيد. ما كنحتفظوا به. الناس اللي كتقطر الورد كيحتفظوا به باش يديروه هكا في الغسول. هاني دابا حتى هو غادي نديروه هنا. هاد الطنجره يطيب، السقوه نتاع الشعر حتى هي بحال الاخرى غادي نردهم يطيبوا. شفتوا هاد التاره فيها كثيره حيت راه مزيانه للشعر وفيها الريحه زوينه. قرنفل حتى هو مزيان. هاد السقوه كلها زوينه ومفيده. انا غادي نزيد هذيك ديال الورد اللي كنيبسو ملي كنقطروه، حتى هو غادي ندير عليه الماء بزاف باش يطبخ مزيان ويكون فيه الماء الكافي بلا ما نزيد ليه الماء. هذا الماء اللي غادي ندير فيه نخليه يطبخ نيت خير الله واحد 30 دقيقه. كنوري لكم الغربال فاش دوزته في الاول هو هذا ديال السلك. دابا خصني الغربال الاخر باش غادي ندوز المره الثانيه، هو ديال الثوب رقيق، الغراب الرقاق تاع الثوب. دابا غادي نخوي فيه هاد السقوه اللي طيبت باش غادي تهبط قليل الماء ديالها، ما غاديش يهبط داك التخت، لان الا كان شي غربال واسع ولا كيهبط داك التخت، وحنا ما عندنا ما نديرو بداك التخت كيقطع لينا الغسول ما كيبقاش فيه الخيط. ها هو صفيت عليه هاد السقوه ديالو كما تشوفوا راه تتغطى بالماء وكيبقى هاد التخت. ها هي مع ديك القشره نتاع الليمون. نقول لكمش على ريحه فيها منين طبخات مع هاد الورد وهاد الشيء. هذا دابا شويه ديال الماء السقوه درتو هنا في هاد الجبانه باش نطلق فيه هاد العكر، حيت كما كتشوفوا فيه غير قشور، ما يمكن ليش نرميه في الغسول نيشان ما غاديش يتخلط كما نبغي الا درتو في الماء. وغادي نزيد معاه العسل حتى هو غادي يتخلط، حيت هادشي الا دار في الماء هكايا ديال السقوه كيتطلق مزيان. ما خويتش داك الماء كامل، نقص منه هادشي شويه. هذا الزعتر الحر حكيته ما بين سبعاني باش شويه يتقطع ما يبقاش هكاك هذا، ولكن ملي غادي نديرو في الماء غادي يزيد يتطلق. هانتوما كما شفتوا حكيته مزيان، حتى هو راه ريحته دابا عاطيه ريحه الزعفران. غادي نحرك هذا الشيء مزيان باش يتمزج في الماء بزاف. ها هو كما كتشوفوا يتحرك مزيان، حيت هو غير باش يتطلق ما يبقاش ليا فشي بلاصه ما نحكموش يتطلق مزيان في الماء كيكون حسن. دابا انا غادي نخويه عاود على الغسول. ها هو ايوا هاد الغسول هكا بهاد الطريقه اشنو غادي يعطي للبشره، واش غادي يعطي الجسم كامل. السيده يمكن لها ديرو
في الحمام، ما نديروه للبشرة، نديروه للعنق ديالنا، نديروه مزيان كيسقل وفيه شي حاجه اللي مفيده. هادشي كاع اللي درت فيه مفيد. ما كندقوا هادشي ما والو، غير كيطيب ويتخلط به. حيت منين طيبتهم كما قلت لكم واحد 15 دقيقه ولا وكيبات، تنطفيو عليه ونخلوه يبات راقد في داك الماء حتى كيطلق مزيان. هاني دابا غادي نطلقو في هاد الطاوه عاوتاني. هذا راه درتو خفيف باش تجي القشره ديالو ما غليظاش بزاف. هذا دابا درتو خفيف باش يجيني مطلوق في الطاوات بلا ما نقادو لا بيد ديالو والو، غير فعفعت الطاوات وتقاد فيهم. هذا ديال الشعر. دابا غادي نعاود حتى هو نخوي ليه السقوه ديالو. شفتوا الغربال الرقيق راه ما كيدوز حتى حاجه، كيدوز غير الماء. غنخلط شويه هاد غادي نخلطو مزيان حتى هو غادي نطلقو في هاد الطاوات. فاش كنت درت في التفزيقه الاولى كي شفتهم راه باينين ما مغسولين ما والو. داك ديال البشره طلقتو غير هكاك باش ما يجينيش غليظ. وكنقادو في هاد الطاوه. ها هو الغسول ديالنا دابا صافي وجد. هذه المرحله الاخرى واخا فيه شويه ديال الخدمه. انا عطيتكم كلشي بالمراحل باش اي سيده بغات تحضروا ولا غادي تعرف المراحل ديالو كيفاش. صدقوني كاع اللي كنعرف كنعطيه لكم المقادير ديالو باي حاجه كنعطيها لكم مضبوطه باش اللي حضرت شي حاجه تحضرها تخرج ليها مزيانه. والى فيديو مقبل ان شاء الله وبالصحه والراحه.